أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في هذا الزمن بعث الله تعالى بحسب وعده إمام هذا الزمان المسيح الموعود والمهدي المعهود حكما عدلا في تبعية الرسول صلى الله عليه وسلم، وهو ذلك الحكم العدل الذي كانت غايته أن يجعل جميع المسلمين أمة واحدة في ضوء التعليم الحقيقي للإسلام، وأن يزيل الخلافات بين المذاهب والفرق المختلفة ويصحح تفاسيرها الخاطئة ويوحد المسلمين. فنرى اليوم أن من كل طائفة للمسلمين هناك من أمعنوا في هذا الأمر بجدية وغشيتهم الآلام بسبب هذا التشرذم الطائفي والمذهبي، فانضموا إلى جماعة المسيح الموعود عليه السلام مسترشدين بالعلم والعقل والأدعية، وينضم مئات الآلاف كل عام. فالجماعة الإسلامية الأحمدية لم تنشأ بناء على اختلاف طائفي أو نظري وتفسيري، بل هي جماعة نشأت في آخر الزمان بواسطة الخادم الصادق للرسول صلى الله عليه وسلم وفق نبوءاته وبحسب وعد الله تعالى. ولهذا أمره الله تعالى وحيا: اجمع جميع المسلمين على وجه الأرض على دين واحد. فهذه المهمة التي وكله الله تعالى بها هي نفسها مهمة جماعته بواسطة التمسك بالخلافة بعده، وهذا ما نقوم به منذ 130 عاما بفضل الله تعالى، أو منذ بدء نظام الخلافة، أي منذ 112 عاما. وقبل ذلك أدى المسيح الموعود عليه السلام هذه المهمة، ونحن بدورنا نخبر المسلمين بتعليم الإسلام الصحيحة في ضوء القرآن الكريم والسنة النبوية والأحاديث الصحيحة والتفسير المليء بالمعارف لإمام الزمان الحكم العدل، بل نسعى لضم غير المسلمين إلى دائرة الإسلام بإخبارهم بتعليم الإسلام الجميلة.
إذن أسست جماعة المسيح الموعود الحكم العدل لرفع الخلافات، وبالرغم من المعارضة ورفع القضايا وإثارة المشاكل وكيل الشتائم ضدنا، لا يظهر منا إلا الأمن والسلام والدعاء للجميع، ولن نتوقف عن نشر الحق وقول الحق وتقديم التضحيات في هذا السبيل. لم يظهر منا قتال ولا سباب من قبل، ولن يظهر في المستقبل أيضا. فلا بد للجماعات الإلهية أن تواجه المعارضة وتتحمل الإيذاء، ولكن الله يفلحهم في نهاية المطاف. ونحن ندعو الله ونسعى جاهدين لإيصال رسالة إمام الزمان إلى أهل جميع الأديان والبلدان، ولكنني أطالب عامة المسلمين والجادين والباحثين عن الحق وأصحاب العلم والعقل الذين يرجون إنهاء الفتنة والفساد أن يفكروا في هذا الأمر. فمنذ مئات السنين، بل بعد بضع عقود من بدء الإسلام، قد وقع المسلمون في الاختلافات وضعفوا وحدتهم. إننا نمر في هذه الأيام من شهر المحرم، وهو شهر الأول من التقويم الإسلامي. إننا نهنئ بعضنا البعض في بداية السنة الإنجليزية، ولكن للأسف في بداية السنة الإسلامية يحدث الاقتتال في كثير من البلدان الإسلامية بسبب الخلافات الطائفية. والدين الذي يعطي أسمى تعليم الأمن والسلام يبدأ أهله عامهم الجديد بالفتنة والشر والاقتتال فيما بينهم. فيجب أن نفكر في حالتنا ونغير من تصرفاتنا، وننظر كيف نستطيع أن نجعل المسلمين أمة واحدة. ونقضي على هذه الفتن وأعمال التطرف. ويجب أن نتأمل أن سيدنا ومطاعنا خاتم الأنبياء محمدا المصطفى صلى الله عليه وسلم، حيث تنبأ بمجيء زمن الفيج الأعوج بعد رقي الإسلام البدائي، كذلك بشر بقيام الخلافة على منهاج النبوة. فالأمر الذي تسبب في اختلاف المسلمين هو الذي يكون وسيلة لجعل المسلمين أمة واحدة بعد قيام الخلافة على منهاج النبوة، وتكون علامة منورة لرقي المسلمين ووحدتهم. فالظروف تشير أن هذا هو الزمن الذي تتحقق فيها الآيات الواردة في القرآن والحديث، أو قد تحققت. فلماذا لا نبحث عن الحكم العدل وخادم النبي صلى الله عليه وسلم الصادق الذي سيقضي على الاختلافات بين السنة والشيعة والفرق والمذاهب الأخرى ويوحدنا كأمة واحدة، ولا نقلد تقليدا أعمى للمشايخ المزعومين الذين يغرقون أنفسهم ويسعون لإغراق عدد كبير من المسلمين معهم. ونرى أن العلامات الواردة في القرآن والحديث ما دامت تحققت، فأين ذلك الموعود؟
ثمة حاجة لنبحث عنه ونرى من ذا الذي بعث من الله تعالى ليكون وسيلة لنشأة الإسلام الثانية، لأنه لا بد أن يبعث أحد. نحن الأحمديين نقول إنه مؤسس الجماعة الإسلامية الأحمدية حضرة ميرزا غلام أحمد القادياني، الذي وكله الله تعالى بمهمة النشأة الثانية للإسلام، وبواسطته يحقق الله تعالى نشأة الإسلام الثانية الآن وفي المستقبل، وهو الذي سيبدل الخصومات والفتن أمنا وسلاما. فإذا كنا نتمتع بالعقل فيجب ألا نحول شهر المحرم إلى مناسبة للحزن، ولا نجعل منه ذريعة لإخراج ضغائننا وحقدنا وغضبنا، ولا نجعله وسيلة لإظهار عواطفنا فحسب، بل علينا أن نحوله لشهر الحب والمودة فيما بيننا، وأن نتبع تعاليم الإسلام الحقيقية، ونقتدي بالإمام الذي وهبه الله مكانة الحكم العدل في هذا الزمن. حينها يمكن أن نسمى مسلمين حقيقيين ونجعل العالم يتبعنا. قال المسيح الموعود عليه السلام في موضع وهو ينصح أحد العلماء: لست كشيخ عادي، بل إنني جئت على سنن الأنبياء، فانظروا إلي باعتباري رجلا سماويا. فتنحل كل هذه الخصومات والنزاعات الموجودة بين المسلمين جملة واحدة: إن الذي جاء من عند الله مأمورا وحكما عدلا، فإن المعنى الذي يفسر به القرآن هو الصحيح، والحديث الذي يصححه هو الحديث الصحيح. وإلا انظروا، هل هذه الخصومات بين الشيعة والسنة قد حلت حتى اليوم؟ لم تنحل حتى الآن. إذا كان الشيعة يسيئون إلى الخلفاء الثلاثة ويستخدمون كلمات بذيئة عنهم، فهناك بعض الناس الآخرين الذين يقولون عن علي كرم الله وجهه أن قلبه كان يرغب في الخلافة، ولكن أبا بكر رضي الله عنه حال دونه، أي كان علي رضي الله عنه يتمنى الخلافة. ولكني أقول إن هؤلاء لن يصلوا إلى الحق أبدا ما لم يتركوا طريقهم ويروا من خلالي. إذا كان هؤلاء لا يوقنون بشيء، فلا بد أن يوقنوا على الأقل أن لا مناص من الموت في النهاية، والنجاة من الرجس بعد الموت محال. فما دام كيل السباب والشتائم ليس أمرا محبذا عند الشرفاء، فكيف يكون عبادة عند الله القدوس؟ أي إذا عمل المرء عملا خاطئا وظلما هكذا، فعبادته لن تعد عبادة عند الله تعالى. ومن أجل ذلك أقول: تعالوا إلي واسمعوا قولي لكي تروا الحق. إني أريد نزع العبائة كلها، فتوبوا توبة صادقة وكونوا مؤمنين. أي عليكم بنزع عباءة أفعال الرياء والعقائد الخاطئة هذه التي تلبسونها، وتوبوا توبة صادقة
لتكونوا مؤمنين حقا، जो खुदा की तरफ से मामूर हो ثم أقول إن الإمام الذي تنتظرونه जो माने هو أنا، कि वो करेगा فخذوا مني الدليل على ذلك. सही होंगे, और जिस हदीस को वो सही करार देगा वही सही हदीस होगी. فهذه هي الحقيقة التي تهبكم الفهم السليم للدين، आज तक देखो أي कब तक होने वाला اتركوا نزاعاتكم وأنانيتكم، ثم احضروا عند الله تعالى ودعوه وتوبوا توبة حقيقية. तीन खुलफा उनको बुरा भला कहते हैं, उनके बारे में गलत अल्फाज وهذا لن يتأتى ऐसे भी हैं إلا بالإنابة إلى الله تعالى مع تطهير القلب من كل الشوائب، فعندها हज़रत अली يهدي الله تعالى إلى الحق. निस्बत कहते हैं कि बरखिलाफत दिलश बसे माइल लीक बू बकर शुद्ध दरमियां हायल, कि खिलाफत पर उसका दिल, قال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام लेकिन अबू बकर وهو يبين مكانة الخلفاء الراشدين العظيمة: फरमाते हैं أما أنا कहता हूँ कि जब तक فأعلم أن من المستحيل أن يصبح المرء مؤمنا ومسلما ये हक पर हरगिज بدون أن يتصبغ بصبغة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم أجمعين. कि आखिर मरना है. إن هؤلاء لم يحبوا الدنيا، بل كانوا قد نذروا حياتهم गन से तो कभी في سبيل الله تعالى. आखिर मरना فهذه هي مكانة هؤلاء العظماء عند المسيح الموعود عليه السلام، शरीफ आदमी के ولا بد للمرء من أن يتخذ هؤلاء الخلفاء الأربعة أسوة له لكي يكون مؤمنا ومسلما حقيقيا. وإذا فعل ذلك فكيف يبقى هناك مجال للفرق والنقاش بناء على المذاهب والمسالك؟ इसीलिए फरमाया, इसलिए तो मैं कहता हूँ कि मेरे पास आओ, मेरी सुनो, ताकि तुम्हें हक नजर आवे. मैं तो सारा ही चोला उतारना चाहता हूँ. باختصار، إن عقيدة الجماعة الأحمدية هي أن هؤلاء الخلفاء كلهم قدوة لنا، इसको उतारो وما دامت هذه عقيدتنا तभी मोमिन बन. أفليس حقا फिर जिस أن الجماعة الأحمدية मैं कहता हूँ هي الجماعة الوحيدة القادرة इसका على توحيد المسلمين بالقضاء على ما يوجد بينهم من فرقة وتشتت. जिससे दीन का सही इदराक हो सकता है, कि आपस की लड़ाई झगड़ों अनाओं को ख़त्म करके फिर अल्लाह ताला के हजूर हाजिर हों, उनसे दुआ करें, हकीकी तौबा करें. إن للخلفاء الراشدين الأربعة مكاناتهم ومراتبهم العليا، और ये उसी وقد بين سيدنا المسيح الموعود عليه السلام مكانة كل خليفة منهم بيانا مفصلا في مواضع مختلفة، وذلك لكي نعرف مكانة كل واحد منهم. وأقرأ على مسامعكم الآن مقتبسات من أقوال المسيح الموعود عليه السلام لكي يعرف الأحمديون الجدد والشباب ما هو موقفنا وإيماننا ومعتقدنا. राशिदीन के मर्तबा يقول حضرة المسيح الموعود عليه السلام: को इस तरह बयान फरमाया है. जगह आप फरमाते हैं, और मैं ये जानता हूँ कि कोई शख्स, मैं तो ये जानता हूँ कि कोई शख्स मोमिन और मुसलमान नहीं बन सकता जब तक في ذلك العصر أيضا، उस्मान أي في بداية عهد أبي بكر، अलैहिम अजमईन كان مسيلم الكذاب قد جمع حوله الناس كالإباحيين. يقول حضرة الخليفة: أي شرح الأمور شرحا خاطئا وأباح المحظورات لكي يضم الناس إليه، وهكذا حشد حوله الناس. يقول المسيح الموعود عليه السلام: وكان أبو بكر رضي الله عنه قد انتخب خليفة في تلك الظروف الحرجة، وبوسع المرء أن يقدر المشاكل التي واجهته، ولولا أنه كان رابط الجأش، ولولا أن إيمانه كان متصبغا بصبغة إيمان النبي صلى الله عليه وسلم، لوقع في ورطة ولأصيب بالذعر والهلع،
ولكن كان للصديق والنبي صلى الله عليه وسلم ظل واحد، जमात अहमदिया ही أي كان أبو بكر تحت ظل النبي صلى الله عليه وسلم. जो मुसलमानों से तफरीक ख़त्म करके इनके दरमियान तफरीक ख़त्म करके इन वादत पैदा करने वाली जमात है। وكان تحت تأثير أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، وكان قلبه عامرا بنور اليقين، فأبدى من الشجاعة والثبات ما لا نجد نظيره إلا عند النبي صلى الله عليه وسلم. كانت حياته حياة الإسلام، وهذه قضية لا تحتاج إلى نقاش طويل. ادرسوا أحداث تلك الأيام ثم انظروا الخدمات التي أسداها أبو بكر رضي الله عنه للإسلام. أقول حقا وصدقا إن أبا بكر رضي الله عنه كان آدم الثاني للإسلام، وإنني على يقين أنه لولا أبو بكر بعد النبي صلى الله عليه وسلم لما وجد الإسلام. يقول حضرة الخليفة: لم يقم الله تعالى عندها إلا سيدنا أبا بكر لرد هجمات الأعداء عن الإسلام ولحماية الشريعة، فكان سببا في حياة الإسلام، وأفشل هجمات الأعداء بسبب ما تمتع به من تربية وعلاقة عظيمتين مع النبي صلى الله عليه وسلم. إن من منن أبي بكر الصديق العظيمة أنه أقام الإسلام من جديد، وعاقب المتمردين كلهم نتيجة قوة إيمانه، وأرسل الأمن والاستقرار بحسب النبوءة التي قال الله فيها: ووعد بأني سأقيم الأمن على يد الخليفة الصادق. لقد تحققت هذه النبوءة في خلافة أبي بكر رضي الله عنه، وقد شهدت على ذلك السماء والأرض شهادة عملية. فالصديق من يبلغ هذه الدرجة في كمال صدقه. ثم يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام وهو يبين محاسن سيدنا عمر رضي الله عنه ومكانته: تعرفون كم كانت مكانة عمر رضي الله عنه عظيمة بين الصحابة، حتى إن القرآن الكريم كان ينزل وفق رأي عمر أحيانا. ولقد ورد في حقه في الحديث الشريف أيضا أن الشيطان يفر من ظل عمر. وورد أيضا: لو كان بعدي نبي لكان عمر. وجاء في حديث ثالث: لقد كان فيما قبلكم من الأمم محدثون، فإن يك في أمتي أحد فإنه عمر. وقال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام وهو يذكر كلا من سيدنا أبي بكر وسيدنا عمر وسيدنا عثمان رضي الله عنهم: أظهر علي ربي أن الصديق والفاروق وعثمان رضي الله عنهم كانوا من أهل الصلاح والإيمان، وكانوا من الذين آثرهم الله وخصوا بمواهب الرحمن، وشهد على مزاياهم كثير من ذوي الحرفان، وتركوا الأوطان لمرضاة حضرة الكبرياء،
ودخلوا وطيس كل حرب، وما بالوا حر ظهيرة الصيف وبرد ليل الشتاء، بل ماسوا في سبل الدين كفتية مترعرعين، وما مالوا إلى قريب ولا غريب، وتركوا الكل لله رب العالمين. وإن لهم نشرا في أعمالهم ونفحات في أفعالهم، وكلها ترشد إلى روضات درجاتهم وجنات حسناتهم، ونسيمهم يخبر عن سرهم بفوحاتها، وأنوارهم تظهر علينا بإناراتها. هذه المقتبسات كثيرة، وأقرأ بعضها عليكم، وهي من كتاب سر الخلافة، وهو كتاب بالعربية، ولعل الذين يترجمون خطبتي الآن ترجمة فورية لن يتمكنوا من ترجمة هذه المقتبسات بدقة، لذا عندما يعاد بث خطبتي فليترجموا هذه المقتبسات بالعودة من الكتاب الأصلي ترجمة دقيقة. وقال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، وهو يبين محاسن سيدنا علي ومكانته رضي الله عنه: كان رضي الله عنه تقيا نقيا من الذين هم أحب الناس إلى الرحمن، ومن نخب الجيل وسادات الزمان، أسد الله الغالب وفتى الله الحنان، ندي الكف طيب الجنان، وكان شجاعا وحيدا لا يزايل مركزه في الميدان، ولو قابله فوج من أهل العدوان أنفد العمر بعيش أنكد، وبلغ النهاية في زهادة نوع الإنسان، وكان أول الرجال في إعطاء النشب وإماطة الشجب وتفقد اليتامى والمساكين والجيران، وكان يجلي أنواع بسالة في معارك، وكان مظهر العجائب في هيجاء السيف والسنان، ومع ذلك كان عذب البيان فصيح اللسان، وكان يدخل بيانه في جذر القلوب ويجلو به صدأ الأذهان، ويجلي مطلعه بنور البرهان، وكان قادرا على أنواع الأسلوب، ومن ناضله فيها فاعتذر إليه اعتذار المغلوب، وكان كاملا في كل خير وفي طرق البلاغة والفصاحة، ومن أنكر كماله فقد سلك مسلك الوقاحة. ثم يقول عن مكانة سيدنا علي وخلافته ما نصه: ولا شك أن عليا كان نجعة الرواد وقدوة الأجواد، وحجة الله على العباد، وخير الناس من أهل الزمان، ونور الله لإنارة البلدان. ولكن أيام خلافته ما كان زمن الأمن والأمان، بل زمان صراصر الفتن والعدوان، وكان الناس يختلفون في خلافته وخلافة ابن أبي سفيان، وكانوا ينظرون إليهما كحيران، وبعضهم حسبوهما كفرقدي سماء وكزندين في وعاء. والحق أن الحق كان مع المرتضى، ومن قاتله في وقته فبغى وطغى. बल्कि फितनों और जुल्म और तअद्दी की तुंद हवाओं का ज़माना था। अवामुन्नास आपकी और इब्न अबी सुफियान की खिलाफत के बारे में इख्तिलाफ करते थे।
ثم يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في بيان حفظ الخلفاء الراشدين الأربعة القرآن الكريم وأداءهم حق هذه الأمانة ما تعربه: إن المعتقد الأهم هو أن الصديق الأكبر وعمر الفاروق وذا النورين أي عثمان وعليا المرتضى رضي الله عنه كانوا أمناء في الحقيقة، وأن أبا بكر كان آدم الثاني للإسلام، وكذلك إن لم يكن الفاروق وعثمان رضي الله عنهما أمينين صديقين لاستحال علينا اليوم أن نقول عن أي آية من القرآن الكريم أنها من الله تعالى. ثم قال عليه السلام عن هؤلاء الخلفاء الأربعة ما نصه: والله إنهم رجال قاموا في مواطن الممات لنصرة خير الكائنات، وتركوا لله آباءهم وأبناءهم ومزقوهم بالمرهفات، وحاربوا الأحباء فقطعوا الرؤوس، وعاطوا لله النفائس والنفوس، وكانوا مع ذلك باكين لقلة الأعمال ومتندمين، وما تمضمضت مقلتهم بنوم الراحة إلا قليل من حقوق النفس للاستراحة، وما كانوا متنعمين. فكيف تظنون أنهم كانوا يظلمون ويغصبون ولا يعدلون ويجورون، وقد ثبت أنهم خرجوا من الأهواء وسقطوا في حضرة الكبرياء وكانوا قوما فانين. انتهى الاقتباس. إذن هذه هي المعرفة التي وهبنا المسيح الموعود عليه السلام إياها بمكانة الخلفاء الأربعة. ولو أنزل المسلم هؤلاء العظام هذه المكانة عندها فقط يعد مسلما حقيقيا، ويكون جزءا من الأمة الواحدة مهملا الخلافات الداخلية، وإلا فإن الخلافات بيننا لن تنفع الإسلام شيئا، إلا أن العدو سيستفيد منها حتما، بل يستفيد في الحقيقة، وهذا ما نراه في هذه الأيام. فإذا أمكن لأحد إسداء أي خدمة للإسلام في العصر الراهن ورغب في حمايته، فلا يمكنه ذلك إلا بالارتباط مع جري الله الذي بعثه الله تعالى في هذا العصر لإنجاز هذه المهمة. وكما قلت آنفا، إننا نمر في هذه الأيام بشهر المحرم، ويكون اليوم العاشر منه غدا أو بعد غد، حيث يعبر أهل التشيع عن عواطفهم حول شهادة سيدنا الحسين. لا شك أن قتل الحسين رضي الله عنه كان ظلما عظيما، فحين يعبر الشيعة عن عواطفهم بهذه المناسبة أو بوجه عام عن سيدنا الحسين أو سيدنا علي رضي الله عنهما، يظن عنا وعن المسيح الموعود عليه السلام أنه وجماعته لم يدركوا مكانة أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. بينما ظلت الجماعة الإسلامية الأحمدية تسعى جاهدة دائما لإزالة سوء الفهم هذا. وقد قدمت عن سيدنا علي رضي الله عنه بعض المقتبسات من كلام المسيح الموعود عليه السلام التي توضح مكانته
في نظر المسيح الموعود عليه السلام، وتبين أيضا أننا نؤمن بأن الخلفاء الثلاثة كانوا على الحق. وسأقدم بعض المقتبسات الأخرى من كلام المسيح الموعود عليه السلام وملفوظاته التي تبين مكانة أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم في نظره، وما نصح به جماعته بهذا الشأن. وقد كتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في كتابه سر الخلافة عن سيدنا علي رضي الله عنه وأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم، فقال عن سيدنا علي ما نصه: كان يندب إلى مواساة المضطر ويأمر بإطعام القانع والمعتر، وكان من عباد الله المقربين. ومع ذلك كان من السابقين في ارتضاع كأس الفرقان، وأعطي له فهم عجيب لإدراك دقائق القرآن. وإني رأيته وأنا يقظان لا في المنام، فأعطاني تفسير كتاب الله العلام، وقال: هذا تفسيري، والآن أوليت فهنيت بما أوتيت. فبسطت يدي وأخذت التفسير، وشكرت الله المعطي القدير، ووجدته ذا خلق قويم وخلق صميم، ومتواضعا منكسرا ومتهللا منورا. وأقول حلفا إنه لاقاني حبا وألفا، وألقي في روعي أنه يعرفني وعقيدتي، ويعلم ما أخالف الشيعة في مسلكي ومشربي، ولكن ما شمخ بأنفه عنفا وما نأى بجانبه أنفا، بل وافاني وصافاني كالمحبين المخلصين، وأظهر المحبة كالمصافين الصادقين. وكان معه الحسين بل الحسنين، وسيد الرسل خاتم النبيين. وكانت معهم فتاة جميلة صالحة جليلة مباركة مطهرة معظمة موقرة، باهرة السفور ظاهرة النور. ووجدتها ممتلئة من الحزن، ولكن كانت كاتمة. وألقي في روعي أنها الزهراء فاطمة، فجاءتني وأنا مضطجع، فقعدت ووضعت رأسي على فخذها، وتلطفت، ورأيت أنها لبعض أحزاني تحزن وتضجر وتتحنن وتقلق كأمهات عند مصائب البنين. انتهى الاقتباس. يعترض المشايخ من أصحاب الذهنية القذرة على ما كتبه حضرته بأن السيدة فاطمة وضعت رأسي على فخذها، في حين أنه بيان عاطفة حب الأم تجاه ولدها. ولكن ماذا عسى أن يقول أحد لأصحاب هذه الذهنية القذرة؟ والغريب أن عامة المسلمين يسمعون لأقوالهم هذه ويظنون أنه قد أسيء فعلا إلى السيدة فاطمة الزهراء، والعياذ بالله، مع أن الأمر يتضح جليا في الجمل التالية التي يقول فيها حضرته بأنها تعاملني كالأم الحنون. على أي حال، يقول حضرته: فعلمت أني نزلت منها، أي من السيدة فاطمة، بمنزلة الابن في علق الدين.
وخطر في قلبي أن حزنها إشارة إلى ما سأرى ظلما من القوم وأهل الوطن المعادين. يقول حضرة الخليفة أي أن السيدة فاطمة حزينة لأن ابنها هذا سيضطر لتحمل ذاك الظلم. ثم جاءني الحسنان وكان يبديان المحبة كالإخوان ووافيان كالمواسين، وكان هذا كشفا من كشوف اليقظة، وقد مضت عليه برهة من سنين. ولمناسبة لطيفة بعلي والحسين ولا يعلم سرها إلا رب المشرقين والمغربين، وإني أحب عليا وابناه ووعادي من عاداه، ومع ذلك لست من الجائرين المتعسفين، وما كان لي أن أعرض عما كشف الله علي، وما كنت من المعتدين. ثم قال المسيح الموعود في مكان آخر: ما قلته في القصيدة في شأن الإمام حسين وما بينته بحق عيسى عليه السلام ليس من صنع الإنسان. يقول حضرة الخليفة: بل علمته من الله تعالى. يقول حضرة المسيح الموعود: والخبيث من يطيل لسانه على الكمل والصادقين مدفوعا بأهوائه النفسانية. إنني على يقين بأن الذي يطيل اللسان على الصادقين مثل الحسين وعيسى عليهم السلام ويسيء إليهما لن يعيش ليلة واحدة. وإن الوعيد المذكور في الحديث: من عادى لي وليا يبطش به بالجرم المشهود، فمبارك ذلك الذي يدرك حكما سماوية ويتأمل في تدبير الله. والحديث الذي ذكره حضرته هو: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، أي إنني أعلن عن الحرب ضد شخص يعادي وليا لي. عندما يعبر أحد عن حبه في مجلس خاص له، فإن مثل هذا التعبير يعد صوتا يخرج من صميم قلبه، مع أن كل كلمة تخرج من لسان الشخص الطاهر الذي بوأه الله تعالى مقاما عظيما يعد صوت قلبه، غير أنه ينبغي أن يعرف المعترض أن حضرته لم يعبر عن حبه للإمام الحسين وأهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم في كتاباته وملفوظاته أو في مجالسه العامة فقط، بل عبر عن هذه المشاعر وهو جالس في بيته مع أولاده. ذكر ذلك ميرزا بشير أحمد فقال: بسبب عشقه للنبي صلى الله عليه وسلم كان المسيح الموعود عليه السلام يكن حبا عميقا لآله وأولاده ولصحابته أيضا. فكان المسيح الموعود عليه السلام مستلقيا ذات مرة على سرير في حديقته، وكان ذلك في شهر المحرم، فنادى أختنا السيدة مبارك بيغم سلمها الله وأخانا المرحوم مبارك أحمد اللذين كانا يصغران جميع الإخوة، وقال: تعالوا أروي لكما قصة المحرم. ثم روى أحداث استشهاد الإمام الحسين بأسلوب ملؤه الألم. كان يسرد هذه الأحداث وعيناه تذرفان الدموع، فكان يمسحها بأنامله. وعند نهاية هذه القصة المؤلمة قال بكرب شديد:
لقد مارس يزيد النجس هذا الظلم على حفيد نبينا صلى الله عليه وسلم، فأخذ الله تعالى هؤلاء الظالمين الغاشمين بعذابه عاجلا. لقد كانت حالته في ذلك الوقت عجيبة، وكان قلبه يضطرب بتصور استشهاد فلذة كبد مولاه، وكان مرد كل ذلك عشقه للنبي الكريم صلى الله عليه وسلم. وذكرت السيدة نواب مبارك بيغم أيضا هذه الواقعة لأنها حصلت معها، فقالت: كان المسيح الموعود عليه السلام مستلقيا على السرير في الحديقة، وجئنا أنا ومبارك بسلحفاة صغيرة لنريها لحضرته، فصرف النظر عنها وقال لنا: تعاليا أسمعكما قصة المحرم. فجلسنا عنده. كانت تلك العشرة الأولى من شهر المحرم. بدأ حضرته سرد أحداث استشهاد الإمام الحسين، ثم قال بأنه كان حفيد نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم، وقتله المنافقون الظالمون في ميدان كربلاء جوعانا وظمآنا. ثم قال المسيح الموعود عليه السلام: لقد احمرت السماء في ذلك اليوم، وبطش غضب الله تعالى القاتلين الظالمين خلال 40 يوما، فمنهم من مات مجذوما، ومنهم من حل به غضب الله تعالى بشكل آخر. وكلما ذكر حضرته يزيد كان يصفه بالنجس. لقد سرد حضرته أحداثا طويلة، وغلبته الرقة والدموع تتساقط من عينيه، وكان يمسحها بسبابته. كلما سمع أحد حكاية هذا الظلم اقشعر بدنه. وورد في الروايات أنه لما غلبه العدو وجه الإمام الحسين فرسه نحو نهر الفرات، أو حاول توجيهه إلى الفرات، غير أنه قد سد طريقه من قبل العدو، وأطلق أحدهم سهما أصابه على ذقنه فترك جرحا عميقا غائرا، ثم استهدفه المهاجمون الآخرون حتى استشهد. يقول الراوي بأنني سمعته يقول قبل استشهاده: أما إنكم والله لا تقتلون بعدي عبدا من عباد الله الصالحين، الله أسخط عليكم لقتله مني. ثم قال الحسين: وأيم الله إني لأرجو أن يكرمني الله بهوانكم، ثم ينتقم لي منكم من حيث لا تشعرون. كيف عامله هؤلاء الظالمون، وكيف عاملوا عائلته، فإنهم قتلوهم، وبعد قتلهم نهبوا خيمهم وسلبوها، ونزعوا جلابيب النساء من على رؤوسهن. وبعد أن قتلوا الحسين قال قائدهم: من ينتدب للحسين فيواطئ الخيل ظهره وصدره. فانتدب منهم 10، فداسوا الحسين بحوافر خيلهم حتى ردوا صدره وظهره. وفي رواية أنه تلقى 33 جرحا من طعنات الرماح، و43 من ضربات بالسيوف ورميات بالسهام. ثم حز رأسه وأرسل إلى الحاكم الذي نصبه في الكوفة. إذن إنها قمة الظلم الذي لا يقوم به حتى أخبث عدو. ولقد بينت لكم بإيجاز. أما سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، فحين كان يسرد ذلك كانت دموعه لا تكاد تنقطع حزنا على الحدث المؤلم. فكيف يمكن لأحد القول إن الأحمديين لا يحبون عائلة النبي صلى الله عليه وسلم والعياذ بالله، أو ليس عندهم إدراك بذلك؟ بل سيدنا المسيح الموعود عليه السلام حين علم ذات يوم أن أحد أفراد الجماعة استخدم كلمات غير لائقة بحق سيدنا الإمام الحسين، نصح الجماعة بشدة فقال:
فليكن واضحا أنني قد اطلعت بواسطة بطاقة بريدية من شخص أن بعض قليل الفهم الذين ينسبون أنفسهم إلى جماعتي يقولون عن الإمام حسين رضي الله عنه أنه كان متمردا لأنه لم يبايع الخليفة أي يزيد، وكان يزيد على الحق والعياذ بالله، لعنة الله على الكاذبين. إنني آمل ألا تكون مثل هذه الكلمات الخبيثة قد خرجت من لسان شخص صادق من جماعتي. ولكن إلى جانب ذلك يخطر بالبال أيضا أنه لما كان كثير من الشيعة قد أشركوني أيضا في كيل الشتائم واللعن والطعن، لذا لا يستغرب أن يكون جاهل وسيء الأدب قد قال مثل هذا الكلام السفيه مقابل كلام سفيه مثله، كما يقول بعض من المسلمين الجهلة كلاما قاسيا أحيانا بحق عيسى عليه السلام مقابل إساءة مسيحي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. على أي حال، إنني أخبر جماعتي بواسطة هذا الإعلان أننا نعتقد أن يزيد كان يملك طبيعة نجسة وكان دودة الدنيا وظالما، ولم يتوفر فيه المعنى الذي بسببه يعد أحد مؤمنا. أن يكون المرء مؤمنا ليس أمرا هينا سهلا. يقول الله تعالى عن أمثال هؤلاء: قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. المؤمنون هم من تشهد أعمالهم على إيمانهم، والذين يكتب الإيمان في قلوبهم ويؤثرون الله ورضاه على كل شيء، ويختارون سبل الله الدقيقة والضيقة لوجه الله، ويفنون في حبه تعالى، ويبعدون أنفسهم عن كل ما يصدهم من الله تعالى كالوثن، سواء أكانت حالة أخلاقية أو أعمالا فاسقة أو غفلة أو كسلا. ولكن أين حصل ذلك ليزيد الشقي؟ كان حب الدنيا قد أعماه، لكن الحسين رضي الله عنه كان طاهرا ومطهرا، وكان بلا شك من أولئك الأطهار الذين يطهرهم الله بيده ويملأهم بحبه، وإنه من سادات الجنة دون شك. وإن بغضا يسيرا تجاهه يؤدي إلى سلب الإيمان، وإن تقوى هذا الإمام وحبه لله تعالى وصبره واستقامته وزهده وعبادته أسوة حسنة لنا، ونحن نقتدي بهدي هذا البريء الذي أعطي. لقد هلك القلب الذي يعاديه، ونجا القلب الذي يظهر نقوش حبه بصورة عملية ويتصبغ تماما بصبغة إيمانه وأخلاقه وشجاعته وتقواه واستقامته وحبه لله تعالى، كما تعكس المرآة صورة إنسان جميل. إن هؤلاء الناس مستورون من أعين الناس، من يعرف قدرهم إلا من كان منهم. إن عين الدنيا لا تعرفهم لأنهم بعيدون عنها. فسبب استشهاد الحسين رضي الله عنه أنه لم يعرف. هل أحبت الدنيا أي طاهر ومقرب من الله في عصره حتى تحب الحسين؟ باختصار، إنه لمن الشقاوة القصوى والإلحاد أن يحتقر الحسين رضي الله عنه، والذي يسيء إلى الحسين أو صالحا جليلا من الأئمة الأطهار أو يتفوه بكلمة الاستخفاف بحقهم، فإنه يضيع إيمانه، لأن الله جل شأنه يعادي الذي يعادي مقربيه وأحباءه. فكيف يمكن القول بعد سماع هذا كله من سيدنا المسيح الموعود عليه السلام أنه لم يكن يحب آل محمد؟ فالإدراك الذي عنده للحب لا يمكن أن يكون لغيره. وهذا قاله أيضا: لكن الشيعة حين بلغوا الغلو علمهم الحقيقة أيضا، وحين أخطأ أهل السنة
أصلح موقفهم أيضا، وهذه هي مهمة الحكم العدل. ومن أجل نشر التعليم الحقيقي للإسلام وترويجه كان قد بعثه الله، ومع ذلك تسيء كلتا هاتين الفرقتين الكبيرتين إلى الأحمديين، ونحن حصرا يصب علينا الظلم، لكننا رغم ذلك سنواصل بالصبر والاستقامة إنجاز مهمتنا التي عهدت إلينا، التي من أجلها بايعنا سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، وهي أن ننشر الإسلام الحقيقي في العالم، واضعين أمامنا الأسوة التي تركها لنا سيدنا الإمام الحسين. لقد قال سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في بيت شعر له وتعريبه: هم يجعلونكم حسينا ويصبحون هم أنفسهم يزيديين. فما أرخص هذه الصفقة، فدعوا العدو يطلق السهام. فتضحياتنا لن تضيع إن شاء الله، فقد قال سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: صحيح أن لي مماثلة بالحسين، لكن النتائج هذه المرة ستظهر على عكس السابق، لأن الله تعالى قد قدر النجاح هذه المرة للذين يتصفون بصفات الحسين، فهم سينالون الفتح المادي أيضا إن شاء الله، وأن الأعداء سيخيبون ويفشلون. ومن أجل ذلك يجب أن نكثر الدعاء ونهتم بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الأيام وهذا الشهر وبعده أيضا، فمعارضتنا في هذه الأيام على أوجها في باكستان خاصة، وفي بعض البلاد الأخرى أيضا. فبالسرعة التي سننيب إلى الله بضراعة سيجعل الله الفتح حليفنا. في هذه الأيام أدعو لعامة المسلمين أيضا بصفة خاصة، فالفرق الإسلامية تتناحر وتتقاتل، وهم يشتدون في ذلك في 10 من المحرم بشكل خاص. فالتاريخ يخبرنا أن مراكز الشيعة ومسيراتهم تهاجم في شتى المناطق، ويستشهد الكثيرون باسم الدين. نسأل الله تعالى أن يهب لهم العقل والرشد، ولا نتلقى هذا العام مثل هذه الأخبار على الأقل من أي بلد أن المسلمين قتلوا المسلمين، وأن يدركوا الحقيقة عاجلا، وهي أن الفتح الذي قد قدره الله للإسلام لن ينال إلا على يد سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. ليتهم يدركون أن نجاحهم يتوقف على مبايعة إمام الزمان والمسيح الموعود عليه السلام، وفقهم الله جو اللہ تعالیٰ نے مقدر کی ہے وہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے ہی کی ہے، اور ان کو یہ سمجھ آ جائے کہ ہماری کامیابی اب اسی میں ہے کہ زمانے کے امام اور مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو توفیق بھی عطا فرمائے۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.